ركلة جزاء شرعية حرم نعم. منها ريال مدريد. نعم. على العموم المباراة حسب اعتقادي بدأت قبل المباراة أو قبل 90 دقيقة بعد تصريحات لامين يامال التي أسيء ربما استعمالها من طرف الكثيرين، ولكن من طرف ريال مدريد طريقة الاستعمال كانت إيجابية بما أنها أصبحت تحفيزا داخل أرضية الميدان، تحفيز إضافي سواء للاعبين الذين حاربوا وقاتلوا بشراسة داخل أرضية الميدان أو الجماهير فوق المدرجات. ريال مدريد طالما كانت جماهيره جماهير رزينة مقارنة بجماهير برشلونة وجماهير الفرق الأخرى، جماهير عاقلة كما نقولوا بالدارجة، ولكن في مباراة الأمس شاهدنا بركانا جماهيريا لم يهدأ طيلة 90 دقيقة، وهذا بفعل التصريحات التي أطلقها لامين يامال قبل المباراة. حتى ميسي في أعز أيامه كان يأتي إلى البرنابيو ويدعس على الجميع، ولكن بعد نهاية المباراة لا يتحدث إلا بطريقة جيدة عن ريال مدريد. وحتى قبل المباريات لا أذكر أبدا أن ميسي تكلم بسوء عن ريال مدريد، وحتى كريستيانو رونالدو لا أذكر أنه تكلم بسوء عن برشلونة. نعم، بيكي كان معروف ولا زال إلى غاية اليوم رغم أنه اعتزل. قلنا أن لامين يامال قدم خدمة مجانية لريال مدريد ولجماهير ريال مدريد. بعيدا عن تصريحات يامال، ريال مدريد كان مطالبا بالفوز. محمد 5 مباريات لم يفوز فيها ريال مدريد باحتساب المباراة الودية في الصيف الماضي. كل الكلاسيكيات الأخرى أيضا كانت خسارة لريال مدريد، لذلك كان من المنتظر أن تكون ردة فعل. تشابي ألونسو لا يجب أن نقلل مما قام به، فآخر مدرب لريال مدريد فاز بأول كلاسيكو له كان زيدان عام 2016. تخيل، منذ 2016 إلى 2025 تقريبا 10 سنوات كاملة. منه الأسبوع الماضي وقلت بأننا نضيع الوقت مع هذا المدرب. أمين، لا شوف، يجب أن نعطي لكل ذي حق حقه. أنا لما لا تسير القافلة أطلق صافرات الاستهجان أو صافرات الإنذار إن صح التعبير، ولكن بالأمس شاهدت بعض الأفكار التي آتت أكلها وثمارها فوق أرضية الميدان. لو يبني عليها تشابي ألونسو يضيف بعض اللاعبين، لأن طريقته في التسيير تحتاج إلى لاعب وسط من نوعية معينة. يجب أن يتعاقد تشابي ألونسو مع لاعب وسط جديد إن أراد أن يطبق أفكاره بطريقة كان قادرا جيدة. على